أصدقائي، جبت لكم فيديو بفرجيكم سوريا كيف عم يحمي الأقليات وعم يحمي لكم عرضكم وشرفكم. هذا الجيش السوري والأمن السوري. وشوفوا كمان الأقليات اللي عم تطلب من فرنسا أنها تحميهم، شو كانت تساوي أول، وكذبهم وغيرتهم إنه على سوريا. تفرجوا لهالفيديو وعطوني رأيكم بالتعليقات، لكن بكل احترام فرجوني. شوفوا شلون بده يحلقوا له، لأنه هذا الزلمة عم يلطشوا بنات، كيف عم يحلقوا له راسهم، يعني شيء ما طبيعي. أنا راح أحط الفيديوهات مع الفيديو تبعي وأفرجيكم كل شيء. تمام. أنا جوعان لأكل. شو عم تاكل؟ حشيش. قد ايش صار لك عم تاكل حشيش؟ أنا عم آكل حشيش أسبوع.